خابر سجاد اليوم مسوي عزيمة بثواب الامام الحسين، شكو صديق عنده اريد انه يعزمه. هلا ابو حيدر، حياك الله. ان شاء الله تدلل. كثر بالعزايم. الله يرزقك ان شاء الله. السلام. هذا والله عجيب امره. ايام الله العادية كلها فايز وربح. هسه اجى محرم ظل للحسين عجيل عجلين حقا. ولا واحد يجي هسه انا الطبخ والله وين اودي؟ عجلين. والله يسعدك ابو حيدر. هلا سجاد، شلونك؟ موجودين عالم. اخويا ولا واحد اجاني، بس ستة هسه اللي جيت، جماعتك وين؟ قلت لك ربعك كلهم تعزمهم. والله ابو حيدر احكي لك الواقع، العالم ما حد تجي لك. تعرف ليش؟ ليش ما حد يجي؟ انت على طول السنة انت والفايز مالك والربا مالك. هسه تدري العالم تجيك المحرم؟ هسه انا بفايز وربا، ماشي؟ انا معطيك دفتر، هسه اريد انا. دفتر هسه تجي؟ دفتر هسه تروح تجيب لي اياك خلقه هسه. منين تجيب؟ ما دام انا طفايز واطرب هذا الواقع، الواقع مالك؟ ما يخالف، واقع تروح تجيب لي فليسات وتجي توكل بالله، هسه اريد انا.